أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النازعات. سورة النازعات مكية. مكية. والنازعات والنازعات غرقا. غرقا. والناشطات والناشطات نشطا. نشطا. والسابحات والسابحات سبحا. سبحا. فالسابقات فالسابقات سبقا. سبقا. فالمدبرات فالمدبرات أمرا. أمرا. يوم يوم ترجف الراجفة. ترجف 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 راجفة. راجفة. يوم يوم ترجف الراجفة. ترجف ترجف الراجفة. ترجف الراجفة. راجفة. راجفة. تتبعها تتبعها رادفة. رادفة. قلوب قلوب يومئذ يومئذ واجفة. واجفة. أبصارها أبصارها خاشعة. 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 يقولون أئنا لمردودون لمردودون في الحافرة. في الحافرة. أإذا كنا أإذا كنا أإذا كنا أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة. فإنما هي زجرة واحدة. فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى. فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى. فقال أنا ربكم
ربكم الأعلى الأعلى فأخذه الله فأخذ الله فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى